أهلا ومرحبا بك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. في حلقة النهاردة هنحذرك من الملاك. تخيل إنه حلقة النهاردة تحذير من الملاك. يعني ممكن مثلا أنت تشوف ملاك وإحنا النهاردة بنحذرك منه. خليك معانا عشان تشوف مين هو الملاك اللي إحنا ناويين نحذرك منه في هذه الحلقة. برحب بدكتور عادل نصحي خادم الرب. اهلا بيك يا دكتور عادل. اهلا بيك يا اخويا. دكتور عادل، النهارده بنحذر الناس عن الملاك. أيوة. او من الملاك. تقديم مشوق على فكره، يخلي المشاهد يقول الله معقول. وطبعا او ممكن يخليه مثلا يغير القناه ولا يطفي التلفزيون. لا، وغالبا كده انت هتخليه يفضل معانا لاخر الحلقه. طيب. الموضوع بتاعنا النهارده من رساله كورنثوس الثانيه، بولس الرسول الى اهل كورنثوس، اصحاح 11 عدد 13. وطبعا قبل ما اقراه بقول هو هنا بيتكلم على معلمين كذبه، رسل كذبه، انبياء كذبه، شكلهم ملائكه، شكلهم من بره حلو لكن من جوه اشرار. لان مثل هؤلاء هم رسل كذبه، فعلة ماكرون، مغيرون شكلهم الى شبه رسل المسيح. ولا عجب، يعني ما تستغربوش، لان الشيطان نفسه يغير شكله إلى شبه ملاك نور. فليس عظيما، يعني مش كتير بقى، حاجة ممكن تكون طبيعية، فليس عظيما إن كان خدامه أيضا يغيرون شكلهم كخدام للبر، الذين نهايتهم تكون حسب أعمالهم. آمين. امين. دلوقتي الشيطان هنا مكتوب عنه انه يغير شكله الى شبه ملاك، ومش بس ملاك عادي، ده ملاك نور. ويبقى النهارده احنا بنحذر الناس من الشيطان اللي في صورة ملاك نور. ايوه. بس عشان نعرف، يعني طالما هنتكلم عن الشيطان النهارده، عايز اعرف من حضرتك يعني الشيطان ده يعني ايه كان قبل ما يسقط. الشيطان يعني قبل ما يسقط. شوف، في رأيي انه ليه بيغير شكله الى شبه ملاك نور؟ لانه متحسر على الحالة اللي كان فيها، وهو محترم وهو مقدس، لكن لما سقط بقى كله اسمه يعني إله هذا الدهر، اللي هو إله الظلمة. يعني سلطان الظلم. فكأنه بيقول إيه، ما أنا كنت، طب هتعملها إزاي؟ قال بحاول بس إيه، أمثل الدور. يعني هو زمان قبل ما يسقط كان ملاك نور. بدليل إشعياء 14، سفر إشعياء صح 14. أي. حتى ربنا بيقول له ليه عملت في نفسك كده؟ كيف سقطت من السماء يا زهرة بنت الصبح، كوكب منير رائع. كيف قطعت إلى الأرض، ده بيتكلم بقى على شخص اهو، يا قاهر الأمم. وأنت قلت في قلبك أصعد إلى السماوات، أرفع كرسية فوق كواكب الله، وأجلس على جبل الاجتماع في أقاصي الشمال، أصعد فوق مرتفعات السحاب، أصير مثل العلي. شفت المصيبة؟ ولكنك انحدرت إلى الهاوية، إلى أسافل الجب. يبقى هو زهرة بنت الصبح، يعني الكوكب اللي شكله نور ومنير لكنه سقط. تمام. بيقولوا في الأصل كلمة زهرة بنت الصبح لوسيفور أو لوسيفوروس. يعني كوكب منير لامع. لكن وعلى فكرة مش بس الشيطان، احنا في حياتنا مع المسيح بنبقى كواكب منيرة، لكن لنحذر من السقوط. ايوه. لانه بيبقى يتحول النور الى ظلمة. ايوه. انا اعرف ان خطية الشيطان الكبرى هي التكبر، صح الكلام ده؟ هو يعني سقط لانه تكبر. مظبوط كلامك، لانه بقول لك ايه، جف في فكره اصير مثل العلي. العلي هنا ايه؟ العليون اللي هو الاعلى، اللي هو الرب نفسه. انت مخلوق وهو الخالق. وعلى فكرة دي خطية كثيرين. الكبرياء. اول ما واحد تلاقيه خد منصب، بس طبعا يكون بعيد عن المسيح، بدل ما يتضع يقول له شكرا يا رب، تلاقيه بقى اله. تحكم في الناس ويعمل زي ما هو عايز. التكبر خطية، ولا بد ان يسقط. التكبر خطية وحشة قوي، يعني يقاوم الله المستكبرين.
تمام. أما المتواضعين فيعطيهم نعمة. صح. مرة لاحظت حاجة، أيوة. ما بيقولش يقاوم الله الساقطين، لا ده بيعضد الساقطين، لأنه بقول لك ده عمل كذا أقول له ضعيف غصب عنه، لا بقى أشفق عليه. لكن الكبرياء بيفكر ربنا بخطية إبليس، ودي خطية صعبة جدا. طب يعني الكبرياء صفة من صفات إبليس. أيوه. يعني دكتور عادل، غلط لما نوصف الله إنه متكبر؟ ده مش بس سؤال يعني. غلط، لا دي فين ده من أخلى نفسه الله، اللي هو كان في صورة الله، اللي هو أقنوم الابن المجيد يسوع، أخلى نفسه آخذا صورة عبد. والله يسكن مع المتواضعين، والله متضع، تعلموا مني لأني وديع ومتواضع القلب. مين اللي بيقول كده؟ الله ذاته المتجسد. هو الله كبير بس مش متكبر، ولا ايه رأي حضرتك؟ ولا كبير ولا حاجة، هو عارف ما الأصل كبير دي زي ما تكون بتقارن يعني، لكن لا يعني عظيم، لا عظيم يعني حاجة لا توصف. لكن عارف لاحظنا حاجة، لما بيكون واحد عظيم قوي ما عودش يتكلم عن نفسه. طب وكبير يعني كبير مقاما. ممكن كبير مقاما. وكبير لا استطيع ان احده، لكنه مش متكبر. متكبر ده يعني شخص عايز يعلي نفسه. طب يعلي نفسه ايه؟ ما هو العالي، هو العظيم، لكنه تنازل. تمام. دايما يقولوا ايه لما يكون ملك كبير عظيم او رئيس، ما يجيش كل مره يقول انا فلان رئيس الجمهوريه او انا فلان الملك العظيم، بالعكس بيقول انا فلان، لانه هو حاسس في ذاته بالعظمه فبيتضع. طب لما شخص تكوين يقول الله هو ذا الانسان قد صار كواحد منا. أيوة. طب منا اسلوب الجمع ده مش اسلوب تعظيم؟ كواحد منا، نحن صاحب الجلاله. لا هنا مش تعظيم على فكره، هقول لك ليه. لان هنا ده بالعكس، دي من ضمن الادله الرائعه على الجمع والمفرد في اللاهوت. الله واحد في ثلاثة وثلاثة في واحد. واحد منا، مين اللي بيتكلم؟ يقول لك إلهيم. إلهيم ده جمع مذكر سالم. كأنه الله مش مفرد، مش تعظيم، لأن بعد كده بيقول لك إيه؟ قال الله، مش قالوا. فهنا واحد منا كأنه واحد من الأقانيم، كأن آدم وحواء لما سقطوا، آدم عايز يعمل نفسه الأقنوم الرابع. قال له لا لا. طيب يعني دلوقتي حضرتك قلت انه الشيطان كان يعني ملاك نور اساسا، وكان زهرة بنت الصبح. طب لما سقط، هل لما سقط بقي شكله اسود وليه قرون وعينيه حمراء ويخوف شكله وحش، ولا الشيطان يعني حاليا الشيطان شكله حلو؟ مرة هتأسك هقول لك، مرة كنا بنخدم في بلد وجات لي شابة صغيرة كده، قالت لي سؤال، ايه شكل الشيطان؟ عايز اعرف شكله. وانا برضو عايز اعرف. ما انا بس جاوبتها قلت لها المهم مش مهم شكله، المهم اخلاقه. شكله مش مهم، لانه زي ما انت بتقول هو مش يعني بيظهر. عارف لو ظهر بالصورة دي يبقى حلو قوي، يبقى احنا هنهرب منه. لو بقرون وببقه بيطلع نار وديل كده فيه رهيب، طبعا هنجري. بالعكس ده هو هنا بياخد شكل رائع جذاب. حتى هقول حاجة، بيبتدي الأصحاح ده اللي هو كونستانتين 11 بأن الشيطان واخد صورة الحية. ما ابتدي بيقول كما خدعت الحية حواء بمكرها هكذا تفسد أذهانكم عن البساطة التي في المسيح. يا إما ياخد صورة الحية ناعم بس سام جدا، أو يجي هنا بعد كده بولس يقول لك وخد بالك ممكن يجي لك في صورة ملاك ساقط. يا بولس قال لي لا، ملاك نور كده وباين كده انه حلو خالص. يعني شكله جميل، يعني زي يا دكتور عادل بتهيألي انا يعني زي شكل الخطية شكلها جذاب، الخطية شكلها مغري، الخطية شكلها حلو، لكن فيها سم من جوه. تمام. يعني كده ملاك نور، يعني الشيطان والخطية وإغراءات إبليس شكلها حلو، لكنها في النهاية شيطان. وكل اللي بيسقطوا في الخطية الشيطان بيحلها لهم زي شخصيته هو. من جوه كله كذب، كله قتل، كله رياء، لكن من بره جذاب. اهي يا خطيئة دي لذيذة قوي قوي، الشيطان يقول له دي لذيذة بس ما يقوليش هتدفع الثمن، ما يبينش اللي جواه. لكن اول ما الواحد بيسقط بيكتشف انه
اتخدع من الحياة القديمة أو من الملاك المزيف. طب اديني يا دكتور أمثلة عملية، يعني من الحياة العملية، إزاي الشيطان يظهر للإنسان أو يتعامل مع الإنسان كملاك نور؟ يعني يعمل إيه؟ هقول لك مثلا أبسط حاجة مثلا ناخدها من هنا. هنا بيتكلم على رسل كذبة فعل ماكرون مغيرون شكلهم إلى شبه رسل المسيح. كان مثلا على سبيل المثال هنا ناخد حاجة مباشرة يعني من اللي كان بولس بيتكلم عنه. أيوه. في سفر الأعمال مثلا أصحاح 15 يقول لك انحدر قوم من اليهودية، يعني يهود، وجعلوا يعلمون الإخوة اللي هم الناس المؤمنين الجداد بتوع الكنيسة الجديدة، يعني أنه إن لم تختتنوا حسب عادة موسى لا يمكنكم أن تخلصوا. فبولس وبرنابا اتخانقوا معاهم، مش خناقة يعني ضرب، يعني منازعة، مناقشات لاهوتية ومباحثة ليست بقليل. قال لهم ايه اللي بتقولوه ده؟ قالوا له طب ما احنا بنقول لازم يختتن. قال لهم انتوا بتسحبوا الفرح منه. ده احنا ما صدقنا ان هؤلاء الناس التعساء اللي قدامهم جحيم ابدي قبلوا نعمة المسيح وحسوا بغفران الخطايا. ودي حقيقة مش بولس بيقولها كده، انه كل من يؤمن بالرب يسوع المسيح ويحتمي في صليبه ينال باسمه غفران، مش خطية ولا اتنين، الخطايا. فجي هنا دول قالوا لا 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 معلش، لازم تكملوا خلاصكم. يعني ايه لازم تختتنوا يا جماعة؟ دي عادة يهودية. قالوا ماله، لازم تختتنوا وايه كمان وتحفظوا الناموس، ابتدوا بقى تكملوا خلاصكم بحاجات يهودية بالأعمال. يعني حضرتك عايز تقول انه اي تعاليم يعني بتاعت مثلا الطقوس والفرائض بتاعت العهد القديم بتاعت اليهود، اللي مثلا حاجات كانت ترمز الى المسيح والمسيح جه وخلاص وابطل الرمز، لما تدخل تاني في حياتنا يبقى ده الشيطان يغير شكله الى شبه ملك نور. يعني تعاليم كاذبه، او مش تعاليم كاذبه، تعاليم كانت زمان يعني في عهد الناموس وابطلت في المسيح، لما نرجعها تاني يبقى هنا الشيطان ملك نور. تمام. بدليل هقول لك حاجه. بولس نفسه بقى، مش هقول لك المعلمين، بولس نفسه قال لهم مره كده بتوع غلطي، ان بشرناكم نحن او ملاك من السماء، ما يمكن يقصد الشيطان، بغير ما بشرناكم فليكن اناثيما، يعني ملعون. يعني ايه؟ انا بشرتكم بانجيل المسيح، الخلاص المجاني، خلاص مجاني، خلاص مجاني. يسوع اعطاني خلاص مجاني. قال لك ونجم حد قال لي لو انا نفسي جيت وحالتي ضعيفه روحيا او بعدت عن المسيح وجيت قلت لكم الناموس، الاعمال، الختان، ما تصدقونيش. طب يا دكتور عادل، هرجع لحضرتك بس هنطلع فاصل قصير قوي وهرجع لحضرتك تاني عشان تكلمنا عن الشيطان اللي يغير شكله الى شبه ملاك نور. بالتاكيد. عزيزي المشاهد، خليك معانا بعد الفاصل عشان هنكمل الكلام وهنحذرك من الشيطان اللي بيظهر بصورة كويسة، الشيطان اللي بيظهر بصورة روحية، الشيطان اللي بيظهر كملاك نور. خلي بالك، احذر من أي تعاليم تتعارض مع كلمة الله وشكلها تعاليم مسيحية، شكلها كأنها من الإنجيل، بس خليك دقيق وافحص الكتب علشان سراج لرجل كلامك ونور لسبيل. خليك معنا بعد الفاصل عشان ربنا ناوي يحذرنا وناوي ينذرنا من ملاك النور. انت عشت حياتك كشاب في الخطية. يا ليت الشباب يعود يوما فأحكي له ما فعل المشيب. الدنيا هتولع وفي نار وفي جحيم، في تيار كهربائي هيحرقك، هموت، العيال، مراتي، هموت. لازم تبقى حاضر، لازم تتجاوب مع الأمر الإلهي. الله الآن دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الأمر يخصك. بس أنا قلت لا. هتموت، هتذهب إلى أبدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم، بعدوهم. أكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما أنا كويس، بعمل أعمال كويسة. نفس طالع مش داخل،
او داخل مش طالع. يعني عارف على كده، واحنا على كده بنتامل في الحلقه، في ناس كتيره انتهت حياتها. اسكت انت، انا هحاول تاني وتالت ورابع. خلال هذه القصه ربنا بيبعت لك اخر انذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تاملاتنا. أهلا بك مرة أخرى عزيزي المشاهد في آخر إنذار. كنا قبل الفاصل بنتكلم عن الشيطان اللي يغير شكله إلى شبه ملاك نور. هي دي الخطورة، قمة الخطورة، إن الشيطان مش يظهر ويقول أنا شيطان، لكن يظهر ويقول أنا ملاك نور. يعني يظهر بصورة روحية، يدخل لك من مدخل كده أهو، ومعلمين شكلهم معلمين حقيقيين، شكلهم خدام المسيح وهم جوه شياطين. خلي بالك وخليك معانا عشان نكمل هذه القضية الشائكة. برحب بيك مرة تانية يا دكتور عادل في آخر إنذار. اهلا بك. دكتور عادل، كنت حضرتك بتقول لنا قبل الفاصل إنه الشيطان يغير شكله إلى شبه ملاك نور، وهي دي قمة الخطورة. والشيطان يعني مش بيتعامل مع الناس مباشرة كده، لكن بيتعامل عن طريق خدامه. وخدامه مش شكلهم بيقولوا احنا خدام الشيطان، لكن خدامه هنا في الجزء اللي قرناه انه بيغيروا شكلهم كمان الى شبه خدام المسيح. دكتور عادل، انا انسان بسيط بروح الكنيسة او اسمع لي وعظة وامشي وانا مش متعمق. اعرف ازاي يا دكتور، اعرف ازاي الخادم اللي قدامي انه خادم المسيح ولا خادم الشيطان في صورة المسيح؟ يعني انا ممكن اخدع، فعايز حضرتك تديني نور عشان يعني اعرف اميز ما بين خادم المسيح الحقيقي وخادم الشيطان اللي شكله خادم المسيح. هقول لك من كلام الرب يسوع نفسه، يعني في الموعظة على الجبل اللي هي في إنجيل متى من أصحاح 5 ل7. هقول لك مثلا يعني أصحاح 7 إنجيل متى، ايوه، عدد 15: احترزوا من الأنبياء الكذبة. ماشي. ما هو دول مين اللي مشغلهم؟ الكذاب اللي هو اللي بياخد شبه ملاك نور. الذين يأتونكم بثياب الحملان. طب ده حمل يعني خروف من بره، حلو، لابس جلد فروة خروف. ايوه. ولكنهم من داخل ذئاب خاطفة. ذئاب عايزة تخطف وتفترس. أعرفهم إزاي بقى؟ اعرفهم ازاي؟ أهو قال ما هو بص. حضرتك ذئب، لا ذئب لابس لبس حمل. أيوة. او حمل، أيوة. ادي خروف. أيوه. واللي جنبه ذئب لابس ثياب خروف او تمام. لابس الفروه بتاعت الخروف. انا اعرف ازاي ان ده ذئب؟ أهو هنعرفها من كلام الرب يسوع. أهي من ثمارهم تعرفونه. من ثمارهم تعرفونه. هل الخروف اللي جاي ده ليه أنياب وعايز ياكل. من ثمارهم تعرفونه. هل يكتنون من الشوك عنبا أو من الحسك تينا؟ يعني إيه؟ يعني ببص الثمار اللي طالعة منه ده مش عنب، ده شوك. ممكن ألفاظه كلماته فيها حاجة كده، فيها خداع أو فيها حاجة مش نظيفة. طب ما هو لا، ممكن برضو لأنه يعني يغير شكله إلى شكل خدام المسيح. يعني هيقول لك ربنا يباركك، وهيقول لك يعني تعال نصلي وكده. كويس. على فكرة كان في البعض كانوا يقولوا لي حاجات يا باسم، يقول لي إيه؟ فلان ده، يعني بعض مثلا السيدات يعني يقولوا فلان ده خادم بس أنا مش برتاح له. يعني عارف الروح القدس بيدي تمييز. طيب تمييز. لكن أنا بتكلم عن الإنسان البسيط اللي مش مميز يعني. ما هو يعني الثمار يا بابا، الثمار يا يا حبيبي. بص كده حضرتك في تيموثاوس الثاني اصحاح 3 في عدد 5 يقول لك لهم صورة التقوى ولكنهم ينكرون قوتها. فرض عن هؤلاء، فإن من هؤلاء هم الذين يدخلون البيوت أيوه ويسبون نسيات محملات خطايا. يعني نسيات نسيات يعني تصغير نساء أو تحقير نساء. فدول بيدخلوا البيوت. كويس. ما هنا برضو في نقطة. لهم صورة التقوى. أعرف إزاي؟ أنا إنسان بسيط ما عنديش التمييز اللي حضرتك بتقولت عنه ده. في أخوات يقول لك لا الإنسان ده مش مريح. برضو بيقول لي إيه الرب يسوع؟ من ثمارهم تعرفونه. الثمار إيه؟ هل بيقود الناس للمسيح، ولا تلقى الناس بتقول لك مش عايزين
مش عايزين المسيح من فلان ده عثرنا، فلان ده بعدنا عن الكنيسة، فلان الثمار لازم تبان، حتى لو قدر يداريها شوية بتتكشف. طب اقدر مثلا احط محك انه هذا الخادم بيكلمني من كلمة الله وبيفتح الانجيل، ولا بيكلمني من عندياته مثلا؟ صدقني ممكن بيتكلم من كلام الله، بس برضه بيحوله لحسابه، يعني بتتحول الكلام. شوف هقول حاجة، الله ادانا حاجة عظيمة برضه، حتة أنا جديد في الإيمان زي ما أنت قلت. الرب هقول لك قال لي إيه هنا في أصحاح 2 من رسالة يوحنا الأولى. يقول لهم أيها الأولاد هنا يعني الأطفال في المسيح. هي الساعة الأخيرة وكما سمعتم أن ضد المسيح يأتي. طب نميز إزاي؟ بيقول لم أكتب إليكم لأنكم لستم تعلمون الحق. دول لسه جداد يا يوحنا، قال لأنكم تعلمونه وأن كل كاذب ليس من الحق. طب نعرف إزاي؟ يقول المسحة التي أخذتموها من القدوس ثابتة فيكم. المسحة اللي هي الروح القدس. ولستم ولا حاجة بكم إلى أن يعلمكم أحد، بل كما تعلمكم هذه المسحة عينها عن كل شيء وهي حق وليست كذبا، كما علمتكم تثبتون فيه. في كتير من الناس مؤمنين جداد بتلاقي عنده تمييز. يعني واحدة تقول لك ايه مثلا، انا حسيت اول ما جيت للرب اللبس ده مش مناسب. دي قريتيها فين؟ ما قريتهاش. انت بتلاحظ ناس يعني بيقولوا كلام موجود هنا في الكتاب وهم يمكن ما بيعرفوش يقروا ويكتبوا. في مسحة اللي هي الروح القدس بتقود، بس بشرط يبقى انا مخلص، يعني ما بقاش زي النسيات اللي انت قريت عنهم اللي هم محملات خطايا، يعني عايزين يمشوا في الخط يعني. طيب انا مسيحي بس مش مسيحي حقيقي، يعني انا لسه ما خدتش خطوة التوبة الحقيقية، ما سلمتش حياتي للمسيح، لسه ما سكنش فيها الروح القدس، لسه ما خدتش المسحة اللي تعلمني وخليني تديني التمييز الروحي. وانا مغرر بيا، مضحوك عليا. اعمل ايه يعني عشان افوق من هذه الخدعة؟ شوف الله بيتكلم. الله بيتكلم مرة واثنين وثلاثة، واحنا حتى في خطايانا وبعدنا وكنا بنخدع نفسنا، كان في صوت يجي لك يقول لك انت غلط. في صوت محذر. انا اتذكر كنا ننكر وجود الله، وكنا نقول لك الانسان بعد ما يموت يبقى زي البهيم، يعني روح كده تروح في الهواء، او حد عارف بتروح فين. كانوا يقولوا لنا ايه؟ الارواح كده بتقعد سايحه في الجو ويوم القيامه تفرج. بعد شويه كنت الاحظ حاجه اخ باسم، انه الله يقول لي انت بتخدع نفسك. لما اشوف جنازه مثلا تحس ان انت جالك اكتئاب شديد. طب وايه يعني؟ ما احنا بنقول ما فيش. الله يبقى ظالم لو ما حذرش الانسان ووصل له فكره باي طريقه، سواء بس اعظم طريقه. طب والانسان يعني مثلا اهو يقول لك اعمى يقود اعمى، كلاهما يسقطان في حفره. يعني واحد اعمى ومسلم ايده لواحد اعمى، قائد اعمى. يعني تقول ايه للمنقاد؟ يقول لك يا عم هم قالوا لنا كده، وممكن اللي بيقولوا كده شكله خادم للمسيح لكن من جوه هو خادم للشيطان. تقول ايه لهذا الانسان المخدوع؟ هقول له آية هذا يخفى عليهم بإرادتهم. يعني معناها ايه؟ شيل ايدك انت من على عينيك، والرب مش بيعمينا. الاعمى ده عارف لو اعمى حقيقي الرب يديله عينين زي الاعمى المولود اعمى. لكن هي المشكله هنا انه يا اما هو بيغمي عينيه، يا اما المعلم الكاذب بيغمي عينيه. مطلوب منه بص افتح عينيك، شوف، افحص الكتب، سراج لرجلي كلامك ونور لسبيلي. يعني بس يعني احنا كنا بنعمل ايه؟ خد الكلام اللي بتسمعه وطبقه. يقول كده امتحنوا كل شيء تمسكوا بالحسن. انا ضد مبدأ انه يقول لك هي كده، او دي طريقتنا احنا كده، او بتوعنا ماشيين على النظام ده، او علمونا كده. علمونا كده ايا كان خلفيتي، ايا كان يعني زي الناس اليهود، المعلمين اليهود اللي قال لك هم علمونا كده. لو الناس يعني انقادوا للمعلمين اليهود اللي عاملين نفسهم مسيحيين وعايزين يخليهم يختتنوا وعايزين يخليهم يحفظوا الناموس وهم قالوا لنا كده، كانوا انخدعوا. تمام. ما حتى شوف اي جماعه انت فيها او انا فيها، اذا انحرفوا عن كلمه الله وقالوا لك هي كده، لا ما هياش كده. لازم نرجع لكلمه الله. مش نوع من الكبرياء، نوع من دايما يقولوا الرجوع للحق فضيله.
ايه هو الحق؟ كلمة الله وشخص الرب. وإذا أنا محتار في حاجة بس، طب ما أصلي. أصلي يقول كده يعني كل من لكي تميزوا الأمور المتخالفة، أقرب من ربنا وأصلي. ارشدني. أيوه ارشدني يا رب. أيوه أيوه. قريت مرة في سفر الرؤيا يا دكتور عن ملاك برضه، مهم. ملاك كنيسة برغاموس. هو ملاك الكنيسة، لكنه يعني أنا على ما أتذكر إنه يسكن حيث كرسي الشيطان. أيوه. فهنا ملاك وساكن في كرسي الشيطان. هل في من ارتباط يعني زي ما الملاك يغير شكله إلى شبه ملاك نور، الشيطان يغير شكله شبه ملاك نور، فهنا ملاك الكنيسة ويسكن حيث كرسي الشيطان. شوف إذا دي حاجة على فكرة أنت بتقول دي حاجة مش دي في سفر الرؤيا خطيرة برضه؟ جدا. سفر الرؤيا إصحاح 2. هنا المصيبة إن كرسي الشيطان يعني عرش الشيطان. بدل ما يبقى الله ليه عرشه، المسيح جالس على عرشه في وسط كنيسته، وليه المجد وليه الكرامة والعظمة وكلنا، لا، حول المؤمنين إلى عرش تاني، عرش الشيطان. ومين اللي بيحولهم؟ المسيحيين المنحرفين عن كلمة الله. حتى مرة واحد قال تعبير أنا فاكره من زمان، يقول لك أسوأ نوع من الفساد هو فساد الأمور الجيدة. يعني إذا حاجة نص نص تحمض تبوظ مش مشكلة، لكن الحاجة الجيدة تفسد أصعب وأوحش وألعن نوع من الفساد. طب يعني دلوقتي ملاك كنيسة برغاموس ده، اكتب إلى ملاك الكنيسة التي في برغاموس، تعتقد مين ملاك الكنيسة؟ ملاك الكنيسة بيقولوا دايما هي الأشخاص المسؤولين، اللي حاملين مسؤولية، سواء الرعاة، المدبرين، المعلمين، الشيوخ، يعني شكلهم ملائكة. هنا شكلهم ملائكة. أيوة. لكن بيسكنوا حيث كرسي الشيطان. يعني انحرفوا، ادي معناها كده. وطبعا الكنيسة بحالها بتنحرف. وهنا بيقول لك متمسكين بتعليم بالعام النبي الشرير. فيعني يعني اي تعاليم كاذبة، اي تعليم تتعارض مع كلمة الله الحية والفعالة والأمضى من كل سيف ذو حدين، حتى لو بينادي بها واحد شكله خادم للمسيح، أنا أحذر. تمام. بس مع نقول حاجة في الآخر، احنا مش بنتكلم على طائفة معينة، دي ممكن في أي طائفة. في أي جماعة تلقى كنيسة ناهضة رائعة وتلقى كنيسة منحرفة. يعني احنا بنتكلم عموما. صحيح. لألا حد يفتكر ان احنا لا، احنا مش ضد حد، احنا بس مع هذه الكلمة المقدسة، وعشان بنحذر الناس من ملاك النور. الرب يحفظنا من ملاك النور المزيف. لكن يخلينا فيه النور الحقيقي، شخص الرب يسوع. شكرا يا دكتور عادل. في نهاية البرنامج بنشكر حضرتك، وشكرا لمحبتك والتعليم الحلوة من كلمة الله. عزيزي المشاهد، كون الشيطان يظهر ويقول أنا شيطان، ما أنا هتحذر منه، هخاف وهجري، لكن خدعة إبليس إنه يظهر في ملاك نور. خدعة إبليس إنه يحل الخطية، يخليها شكلها حلو. وأخطر حاجة إنه يدخل إبليس في الكنيسة ويعمل أمور شكلها من بره حلو، لكن أنت لازم تسأل نفسك، هل الأمور دي بتقودك إلى التوبة؟ بتقودك إلى الخلاص؟ غيرت حياتك؟ افحص الأمور، امتحن الأشياء وتمسك بالحسن، وشوف إن الناس اللي بينادوا بكلمة ربنا فعلا بينادوا بكلمة الله من الإنجيل. افحص الكتب لأنكم تظنون أنكم تجدون فيها خلاص لنفوسكم. افحص الكتب لأن سراج لرجلي كلامك ونور لسبيلي. اوعى تخدعك الحية، اوعى يخدعك الشيطان المتكبر، الشيطان اللي حب يرفع الكرسي بتاعه فوق كرسي الله. اوعى يخدعك إبليس اللي بيظهر بمظهر روحي. وإلى حلقة قادمة من آخر إنذار، الرب معك.